صباح الخير، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة وصباحكم معطر بذكر الله. اول حاجة حبيباتي، صلوا على حبيبنا وشفيعنا رسول الله عليه افضل الصلاة والسلام. كما كنتم تشوفوا حبيباتي، عودتكم بروتيني. اليوم جيتكم بأكلة صيفية خفيفة توجد بالخف. أنا في الحقيقة كي تكون تالفتني ندير هذه الأكلة خفيفة ظريفة بالخف توجد لي. منين ذاك نديرها بالبيض، منين ذاك نديرها هكذاك، وكل خطرة وكيفاش. كما كنتم تشوفوا حبيباتي، شويت الفلفل تاعي وشويت الطوماطيش، ومن بعد قطعت هذوك الفلفل تاعي وقطعته كما كنتم تشوفوا. درتو في حكمت مقيله، درتو في هذيك المقيله، ربيت عليه سنينات تاع الثوم، ودرت الزيت والملح والفلفل الكحل، وبديت نقلي فيه. بعد ما تقلى لي درت عليه هذيك الطوماطيش اللي كنت شويتها، ونحيت لها كامل القشرة تاعها وقطعتها des morceaux صغار، درتها على هذاك الفلفل قليته، نقصت لهم النار وغطيتهم وخليتهم يتقلاو في غرضهم يطيبوا. ومن بعد تيك زدت لهم مغرفه تاع طوماطيش concentrée، نص مغرفه عفوا، ماشي مغرفه كاملة parce que خفت تجيني قارصه، ما كثرت لهاش على جال la couleur باه تبدلي couleur شابه. المهم خياتي حباباتي، كما كنتم تشوفوا درت فطوري يطيب ونقصت له النار، وجست كما كم عارفين la routine تاعي، تسياق حاشاكم، مع تسياق ما نسلك شي، ما نسيقش انا كل يوم، راكم عارفين عندي وليداتي صغار وحالتي منظمة وقتي، ما نسيقش كل يوم. عندي نسيق لهنايا شنابر و couloir الفوق هنا نسيقهم، par exemple كيما اليوم سيقت لهنا، ما نسيقش الدروج والكراج. mais اليوم كانت عندي ضيفة، كانت عندي بنت عمي، عاونتني مسكينة كثر خيرها، سيقت الفوق وسيقت التحت، نقيت الحالة، رغويت الحالة، جاني اليوم حالي على الرغاوي، سيقت كامل الشنابر، رجبتهم نشفتهم، وهبطت للدرج لهنايا رغويتهم تانيك وفحفحتهم بالماء. يا اختي والفنا ال ménage، والفنا التسياق، والفنا الرغاوي. انا كل ما نرغويش الدار والكراج ما نحسش روحي à l'aise، والفت والله غير والفت. المهم خياتي، كي يكون هكذا ننظم وقتي، كي يكون هكذا عندي وقت نرمي الماء ونسيق، surtout الفطور، كي نبدا بفطوري هو الاول c'est bon، كي شغلت نحي حاجة من راسي. مادام يكون فطوري واجد حاشاكم تسياق ما يجينينيش، نسيق نرمي رغاوي في غرضي، parce que كي يجي الزوج تاعي من الخدمة au moins يكون فطوري واجد، كي ما نكونش كملت شغلي يكون فطوري واجد، يجوز يفطر، ما نصيبش صعوبة في الشغل تاعي، ولا normal نسيق في وقت ما كملت. المهم الفطور هو الصح، كي يوجد فطوري هذاك هو الصح. راكم عارفين مع الدراري تلحق 12 يقولك ماما عطيني نفطر، عطيني ناكل، عطيني، ça veut dire نحب نبدا بفطوري هو الاول، هكذا نريح. كما كنتم تشوفوا رميت الماء، رغويت كامل الدرج. خياتي انا ما نحبش نجوز لهم نشاف parce que عندنا الغبار بزاف، عندنا الغبار يومين 3 ايام تبدا الطبقة تاع الغبار، صافي كون نجوز حاشاكم نشاف برك كي شغل تنحس روحي هذيك السيمه البيضاء اللي تجي ما بين هكذا، تجي ما بين dalle de sol ولا تجي ما بين هذوك الرخامات. تصفار، تولي صفرة. صافي ندير 3 ايام 4 ايام نرغويها كامل هذوك الدرج، ونرمي نعاود نشلل هذيك الرغوه ونجبد بال frottoir، وحاشاكم نعاود نجوز عليهم كامل بالنشاف. هكذا تبقى الحالة نقية. واش نقول لكم لهنايا، حاشاكم راني جزت للكراج، كنت رميت الرغوه تاني وهبطتها جبدتها كامل، ولهنا كنت نشف فيه بالنشاف. يعني صدقوني ولا غير كامل هذا التعب، ونضرب ساعة ساعتين نهبط نشوف، نصيب الغبار، نصيب التراب، كي يخرجوا ولادي يلعبوا ويعاودوا يدخلوا لهنا عند العتبة تاع الباب تولي الحالة مرمدة. كيما كنتم تشوفوا وليدي الصغير راه يجري، ماما عطيني التليفون، ماما عطيني التليفون. المهم بعد ما حاشاكم كملت سيقت، اكيد نتهلا في روحي، جست دوشت فحفحت روحي، نقيت روحي من هذاك التعب. كانت هذه نهاية الفيديو، ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحتكم وما تنسونيش ب les j'aime. سلام، تلاقاو في فيديو آخر.